اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى
علي حق قدره ومقداره العظيم. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق الناصر الحق بالحق لا إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق الناصر الحق بالحق وعلى إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق الناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق الناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق الناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق الناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق الناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق الناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق الناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق الناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق الناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق الناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق الناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق الناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق الناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق الناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق الناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق الناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق الناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق الناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون
وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. لا إله إلا الله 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 لا لا إله إلا الله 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 لا لا إله إلا الله لا إلا الله لا إله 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 إلا الله لا إلا الله لا إله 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 إلا الله
الله لا إله إلا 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 الله سيدنا محمد رسول الله عليه سلام الله اللهم صل وسلم على عين الرحمة الربانية والياقوتة المتحققة الهائلة بمركز المعاني ونور الأقوال المتكونة العدمي صاحب الحق رباني البرك الأستاذ بحزن الأرياح مالئا لكل متعدد من القرون والأواني ونور كلام الذي مرات به كونك الهائك بأمكنة المكان اللهم صل وسلم على عين الحق التي تتجلى منها عروش حقائق عين المعارف الأقوام صراطك التام الأسكم اللهم صل وسلم على طلعة الحق بالحق عند الأعظم إفادتك منك إليك إهابة النور المنزل صلى الله عليه وعلى آله صلاة تعرفنا بها إياه اللهم صل وسلم على عين رحمة ربانية والياقوتة المتحققة الهائلة بمركز الفهم والمعاني ونور الأقوال المتكونة العدم صوت الحق رباني البرق الأسائب مدن الأحياء مالئة لكل متعدد من الظهور والأواني ونور كلام الذي مرات به كونك الهائل بأمكنة المكان اللهم صل وسلم على عين الحق التي تتجلى منها عروش الحقائق عين المعارف الأقوام صراطك التام الأسقم اللهم صل وسلم على طلعة الحق بالحق الكنز الأعظم إفادتك منك إليك إحاطة النور المتلسم صلى الله عليه صلاة تعرفنا بها إياه اللهم صل وسلم على عين رحمة ربانية والياقوتة المتحققة الهائلة بمركز الفهم والمعاني والحق رباني البرد الأصلي بموصل الأرياح ما يأتي لكل متعارض من الظهور والأواني ونور كلام الذي منعت به كونك الهائلة بأمكنة المكان اللهم صل وسلم على عين الحق التي تتجلى منها عروش الحقائق عين المعارف الأقوام صراطك التام الأسقم اللهم صل وسلم على طلعة الحق بالحق كنز الأعظم إفادتنا منك إليك إحاطة النور المتلسم صلى الله عليه وعلى آله صلاة تعرفنا بها إياه اللهم صل وسلم على عين رحمة ربانية والياقوتة المتحققة الهائلة لمركز الفهم والمعاني ونور الأقوال المتكونة العالمين صالح الحق رباني
البرد الأصيل بمثل الأرياء المالئة لكل متعارض النور والنور كلام الذي ملأت به كونك الحائط بأمكنة المكان. اللهم صل وسلم على عين الحق التي تتجلى منها ورسلك عين المعارف الأقوام صراطك التام الأسخر. اللهم صل وسلم على طلعة الحق بالحق الكنز الأعظم إفادتك منك إليك إحاطة النور المتلصم. صلى الله عليه وعلى آله صلاة تعرفنا بها إياه. اللهم صل وسلم على عين رحمة ربانية والياقوتة المتحققة الحائطة المركز الفور والمعاني ونور الأقوام المتكونة العدمي صاحب الحق رباني الباقي الأصيل بمثل أحياء المالئة لكل متعارف من الظهور والأواني والنور كلام الذي ملأت به كونك الحائط بأمكنة المكان. اللهم صل وسلم على عين الحق التي تتجلى منها ورسلك عين المعارف الأقوام صراطك التام الأسكم. اللهم صل وسلم على طلعة الحق بالحق الكنز الأعظم إفادتك منك إليك إحاطة النور المتلصم. صلى الله عليه وعلى آله صلاة تعرفنا بها إياه. اللهم صل وسلم على عين رحمة ربانية والياقوتة المتحققة الحائطة مركز الفم والمعاني ونور الأقوام المتكونة العالمي صاحب الحق رباني الباقي الأصيل بمثل الأحياء المالئة لكل متعارف من القرب والوعي والنور كلام الذي ملأت به كونك الحائط بأمكنة المكان. اللهم صل وسلم على عين الحق التي تتجلى منها ورسلك عين المعارف الأقوام صراطك التام الأسخر. اللهم صل وسلم على طلعة الحق بالحق الكنز الأعظم إفادتك منك إليك إحاطة النور المتلصم. صلى الله عليه وعلى آله صلاة تعرفنا بها إياه. اللهم صل وسلم على عين رحمة ربانية والياقوتة المتحققة الحائطة مركز الفور والمعاني ونور الأكوان المتغيرة عدم صاحب الحق رباني البرق الأصيل بمثل الأرياح المالئة لكل متعارض من الظهور والأواني ونور كلام الذي ملأت به كونك الحائط بأمكنة المكان. اللهم صل وسلم على عين الحق التي تتجلى منها رؤوس الحقائق عين المعارف الأقوام صراطك التام الأسقم. اللهم صل وسلم على طلعة الحق بالحق الكنز الأعظم إفادتك منك إليك إحاطة النور المتلصم. صلى الله عليه وعلى آله صلاة تعرفنا بها إياه. اللهم صل وسلم على عين رحمة ربانية والياقوتة المتحققة الحائطة مركز الفور والمعاني ونور الأقوام المتكونة الآدمي صاحب الحق رباني البرق الأصيل بمثل الأحياء المالئة لكل متعارض من الظهور والأواني والنور كلام الذي ملأت به كونك الحائط بأمكنة المكان. اللهم صل وسلم على عين الحق التي تتجلى منها رؤوس الحقائق عين المعارف الأقوام صراطك التام الأسقم. اللهم صل وسلم على طلعة الحق بالحق الكنز الأعظم إفادتك منك إليك إحاطة النور المتلصم. صلى الله عليه وعلى آله صلاة تعرفنا بها إياه. اللهم صل وسلم على عين رحمة ربانية والياقوتة المتحققة الحائطة مركز الفم والمعاني ونور الأقوام المتكونة الآدمي صاحب الحق رباني البرق الأصيل مالئة لكل متم. اللهم صل وسلم على عين الحق التي تتجلى منها ورسلك عين المعارف الأقوام صراطك التام الأسقم. اللهم صل وسلم على طلعة الحق بالحق كنز الأعظم إفادتك منك إليك إحاطة النور المتلصم. صلى الله عليه وعلى آله صلاة تعرفنا بها إياه. اللهم صل وسلم على عين الرحمة ربانية والياقوتة المتحققة الحائطة مركز الفم والمعاني ونور الأقوام المتكونة العالمي صاحب الحق رباني البرق الأصيل بمثل الأرياح المالئة لكل متعارض من الظهور والوعي ونور كلام الذي ملأت به كونك الحائط بأمكنة المكان.
اللهم صل وسلم على عين الحق التي تتجلى منها عرش الحقائق عين المعارف الأقوى صراطك التام الأسكم اللهم صل وسلم على طلعة الحق بالحق كنز الأعظم إفادتك منك إليك إحاطة النور المتلسم صلى الله عليه وعلى آله صلاة تعرفنا بها إياه اللهم صل وسلم على عين رحمة ربانية والياقوتة المتحققة الحائطة مركز الفم والمعاني ونور الأقوال المتعاونة آدمي صاحب الحق رباني الباقي لا سيد موصول الأرياء مالعة لكل متعارف من المغور والأواني والنور الكلام الذي ملأت به كونك الحائطة بأمكنة المكان اللهم صل وسلم على عين الحق التي تتجلى منها عروش الحقائق عين المعارف الأقوى صراطك التام الأسكم اللهم صل وسلم على طلعة الحق بالحق كنز الأعظم إفادتك منك إليك إحاطة النور المتلسم صلى الله عليه وعلى آله صلاة تعرفنا بها إياه اللهم صل وسلم على عين الرحمة ربانية والياقوتة المتحققة الحائطة المركز الفروع والمعاني ونور الأقوال المتكونة آدمي صاحب الحق رباني البرد الأسطي بمثل الأحياء مالئة لكل متعرض من البهور والأواني ونور الكلام الذي ملأت به كونك الحائطة بأمكنة المكان اللهم صل وسلم على عين الحق التي تتجلى منها عروش الحقائق عين المعارف الأقوى بصراطك التام الأسكم اللهم صل وسلم على طلعة الحق بالحق كنز الأعظم إفادتك منك إليك إحاطة النور المتلسم صلى الله عليه وعلى آله صلاة تعرفنا بها إياه إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين آمين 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 يا ربي آمين يا ربي آمين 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 يا ربي آمين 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 الفاتحة رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين يا رب أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين أستغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم أستغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم أستغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق الناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق الناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم
اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق والناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين لا إله إلا الله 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 لا إله لا إله إلا الله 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 إلا الله لا إله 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 إلا الله لا
لا إله إلا الله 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 لا إله لا إله إلا الله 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 لا إله إلا الله
لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله
لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله